Oui, bonsoir. Allô. Oui, bonsoir. Allô. السلام عليكم. عليكم السلام. Oui, بخير خويا ولا اختي؟ اللي بغيتي. اختي سمحي لي. الله يخليك، oui، الله يخليك، انا لا بغيت نتعشى ياك انا و la copine ديالي كنديه، ولكن المشكل في كاين on est deux، oui، ولكن واش تديروا معقوده؟ معقودة؟ اه معقوده، حيت شنو هي المعقودة فاطمة؟ يمكن تعرفها انا شوية. واخا شوفي مع فاطمة، شنو هي المعقودة؟ معقودة والرويزه. لا، ما عندناش. ما عرف ما هذا restaurant marocain اختي. هي معقودة ولكن ما عندناش معقودة. زعما مغاربه، حيت انا دابا بغيت نديها للمغرب. ايوا خويا، حيت عندنا ال buffet، on peut pas tout mettre. عندنا les jarrets d'agneau، عندنا le poulet، عندنا المرقاز. اه بغيت عندنا الكفتة. لا، هذاك الشيء لا، هذاك الشيء كليناه، mais انايا دابا المشكل باش نشرح لك. لا، on n'a pas ça. غير اختي اللي بغيت نشرح لك، وانا دابا بغيت نجرب فيها Je vous المعقوده entends très هذه. très mal. دابا كتسمعيني مزيان؟ اه. Non, pas vraiment. Attendez. Oui. Oui. دابا؟ دابا احسن. دابا انا اختي بغيت ندي صاحبتي، بغيت نديها للمغرب، انا ولد الرباط المدينة القديمه، بغيت نجرب فيها معقودة عندكم باش الا ما طرا ليها والو تقدر تاكل عندي في المغرب، فهمتي؟ لكن اخويا المعقودة ما عندناش. شوف نديرها باش نخلصكم باش ما بغيت نخلص، نقدر نخلصها. لا فاطمة، ما مسالياش اليوم، on est très occupés. واخا، دابا مثلا انا بغيت ناخذ طاجين وكسكسو و brochette، حسبوا لي، خذوا لي معقوده، حسبوا لي. لا، ال brochette ما عندناش. نعطيكم حتى 50 اورو ولا 100 اورو. عندنا على les طاجين. عندكم les طاجين؟ عندنا les jarrets d'agneau. رفيسه. Excusez-moi, j'ai une deuxième ligne. واخا. Vous pouvez rester en ligne؟ واخا، ماشي مشكل، يلا انا بومبيه. Oui. دابا شنو درنا لالا؟ توجدوا لي معقوده، بغيت 30 معقوده، نقدر السيمانة لا، ما غادي الجاية؟ نقدروش. السيمانة الجاية، السيمانة الجاية استقبلي، وانا ولد بلاد. لا عفوا، ولكن c'est pas moi qui décide، c'est la cuisine، et la cuisine sont occupés. نقدر نعيط لكم غدا. شنو عندكم اليوم؟ الا جينا ديرين الزعلوك، الكتوكه؟ شوف، عندنا قلت لك les jarrets d'agneau، عندنا le poulet، عندنا الزعلوك، كاين الفلفل، كاين الفلفل، كاين الكفتة، كاين اختي. كاين la paella، كاين الحوت، كاين les merguez، كاين الحريره. واختي. كاين كلشي. نقدر نقدر قلت لك اختي، اذا تقولي لي شحال وتتهضري معايا غير اللحم والدجاج والكفته، واش انا نجيب معايا سبع؟ راه قاوريه كنديه، راه كبار. واخا خويا، اسمح لي، je suis vraiment occupé. واسمحي لي، ديما restaurant ما تلعبوا، ديما restaurant ما تلعبوا، اسمح لي، ديروا نتوما، ديروا كولفازور ولا والله ما تجريو على les clients. ما سمعت، ما كان j'ai la difficulté à vous entendre. صافي، انا كاين في النار قمر، كاين في الفوضى. يلا اختي، صباحكم، تبارك الله عليك، bonne bonjour، bon خير. Les zombies اليوم.